من فضلكم يا عصابة اتركوا الجزائر في سلام. S'il vous plaît la mafia, laissez notre Algérie en paix. Please gang, let Algeria in peace. على بالي راكي مغبونة، على بالي اغتصباتك عصابة في 20 سنة رجعتك كي الشيفونة. على بالي باللي انتي حنينة كامل تحبينا الخير وتبغينا، مليون سامحينا ما رجعتش في يدينا. يا الحراكة اللي ما تعرفوا السياسة، هذا هو الوقت باه تنوضوا من الكراسة. الشعب واعي وراقي كله بشعار نظام محتاج للرجال وليس للبلطاجية تاع ولاد فرنسا. على بالي باللي حكمك حاكم طاغوت، ادفع اولادك البحر كلاهم من الحوت. بان فيك الحق يا ديوت، اللي حصدت الزواولة حتى في بطايا يورت. خرجت من الباب الضيقة وربحت مع الشعب العيب حتى للموت. والروح ليك يا العبرية يا اليهودية يا اللي غاضاتك في المؤسسة الزربية. ما يشرفنيش تحاكمي ولادنا لا وتبقى غالية عليك كلمة بسمعنا. كرهنا من تفاهته، اللي في فمه كلمة فخامته. اللي قال لك الجيري خير من لا سويس، صح الجزائر خير من لا سويس. لو كان ما عرفتكمش توما يا اللي فسدتوا حكومة يا اللي سرقتوا الجزائر ما ولادها ما صح لهمش حتى كاسمة. 20 سنة يا عصابة حقرة، بركات 20 سنة يا عصابة ظلم، بركات 20 سنة يا عصابة سرقة، بركات 20 سنة يا عصابة اضطهاد، بركات 20 سنة يا عصابة نهب. بركات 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 يا عصابة بركات، والله ما قدرنا يا عصابة بليز بركات. يا الجزائر راكي حزينة، حاكمك بابتسامة شخص سعيد. غرقك في الأزمة وصلك لبعيد، رجعنا نفرحو غير نهار العيد. يا السراق لو كان جا الدنيا الجزائر ديرك عبيد. مين كان الزعيم بن مهيدي يا عصابة الكوكايين وين كنتو؟ واش تسنى من واحد خان خوه في صحته؟ سمحيلي يا الجزائر اللي ولادك داتهم الفلوكة، باسكو القاري فيك حكموا مول الدربوكة. Life is not easy because دراب كي بدراهم الشعب شرا دي فيلا في لي شونزيليزي. والروح ليك يا الحلوف اللي كل يوم تذبح غزالة وديرها ملفوف. اللي كبير على مقام الشهيد وفي راسك داير كاسكيطة. اللي جماعته تجر مول الدار بالبرويطة، اللي حقروا الزواولة في القاريطة. زاير جاتك بنينة حلوة على القفريطة. ونجيك يا عدو الله المذكور في القرآن اللي اسمك يخلص بالواو والنون، اللي تتبع قوانين الملعون، اللي عاديت سيدنا موسى واليوم راك تعبت في آمون. لكل دقيقة تقطع علينا الانترنت، اللي كنت تاكل لفتات كي خرجت مع جنرال نصبك مع الإطارات. والروح ليك يا الفقاقير اللي خليتني في عقلي توجور نحير. كيف عطاوك منصب وزير وانت طالع غير بالشتاء والكاشير؟ غرقت البلاد في البير والله ما لقيت لها تفسير. راني نبكي عليك يا الجزائر باسكو انتي كرمة، انتي هي يما. غادوني بناتك اللي نغتصبوا على جال خدمة في راس الماء، وين راهي الحرمة؟ والروح ليك يا الحركي ولد الرومي اللي خليت لنا وليدك القومي. اللي الجزائر كانت تذهب رجعها لنا الحاس، اللي دخل الناس الاحباس. ما فيكش ريحة رجال انت يا باطل على رخاص. الجزائر راهي مريضة غارقة في الازمة عاملة حداد. راني نشوف فيك يا بلادي كي شغل قمجة مكمشة لاقيها حلوة الحداد. الشعب انظلم واليوم الحمد لله فطن، كي شاف نفسه غارق وولادهم عايشين على القطن. ما تخوفوناش على حقنا ما تسكتوناش، سلمية سلمية وطلقوا مول الدار يريح الفراش. سامحنا يا صاحب المملكة عصابتك أرهقتنا، سامحنا يا صاحب المملكة عصابتك أتعبتنا، سامحنا يا صاحب المملكة عصابتك سلطت علينا كل الأمراض. كما سمعت أنك قد طلقت الجزائر، وهو الأمر الذي كان مفرحا لنا حفاظا على صحتك، لكن فليشهد التاريخ أن الجزائر لن تسامحكم. إذا الشعب أصبح يتابع ويحتج ويفهم في السياسة والمالية، فلا خوف على الجزائر من اليوم، بل تحيا الجزائر ويحيا الشعب العظيم.